وطلع لنا بالنص كده بمسمى وظيفي جديد اسمه ناشط سياسي. ده غير ان عرفنا ان في فئة من المصريين اسمه الفئة الصامتة، شفنا فيها شيوخ بتحرق مراكز الشرطة وسابت الدعوة للدين الله وبتدعي للأحزاب، وشفنا الحرامية اللي سرقت السلاح والعربيات وسكك الحديد وحتى البنزين، شفنا جيراننا اللي دخلوا اقتحموا السجون وهربوا المساجين، شفنا البلطجة عينك كده على الطريق، شفنا أحزاب ما كناش نسمع عنها حتى في الخيال، شفنا رئيس بيقول سلامة الخاطفين قبل المخطوفين، شفنا إرهاب من كل البلاد، شفنا الجزيرة على وشها الحقيقي وهي بتدعم حزب بعينه وبتبعت شفرات للإرهابيين، وشفنا كتير لكن هنفضل في رباط إلى يوم الدين. شفنا حزب بيتاجر بالقضية الفلسطينية وبيقول على القدس رايحين شهداء بالملايين، ورئيسه بيطلب ود الكيان وبيكتب له جواب بيقول له عزيزي وصديقي شمعون بريد اللي يرشوا بالمية هرشوا بالدم. ولما جينا نقف ضدهم عمل اعلان دستوري حصن بيه نفسه من حتى كل المعارضين، ولما وقفنا قدامه في ثورة 30 يونيو وتشتمل هذه الخارطة على الآتي: تعطيل العمل بالدستور بشكل وخرج الملايين قال علينا ان احنا انقلابيين، وبدأ يسلط جماعته يضربوا ويعملوا ارهاب في سينا ويقتل جنودنا وكل الناس اللي موجودين. هنحكي على ايه ولا على ايه؟ بس خلينا نقولها كده من البداية ونجيبها لك بالتاريخ والتفاصيل. خلينا نرجع ليوم 20 يناير ولقينا 20,000 من الشباب عبر حملة شعبية على مواقع التواصل الاجتماعي كان شعارها انا نازل في 25 يناير. كانوا مستلهمين الثورة التونسية وخصوصا بعد رحيل بن علي، وجاتهم الفكرة والاحتجاجات ورفعوا فيها شعار عيش حرية عدالة اجتماعية. وكان يوم 25 يناير هو الموافق لعيد الشرطة، لكن قوات الامن نجحت في تفريقهم بخراطيم المياه والغاز. وفي اليوم اللي بعده عاود المتظاهرين القارة مرة اخرى، ولكن كانت بأعداد قليلة، ومناوشات بدأت قوتها في محافظة السويس شرق مصر. وفي عز الفوضى ديت وقع أول قتيل. هنا المتظاهرين استشاطوا غضبا وبدأوا يخرجوا في كافة المحافظات، وبدأ يعدون العدة للاحتشاد والتعبير عن غضبهم ضد النظام. وخرج أول مرة في نفس اليوم هتاف ارحل، مطالبين بتخلي الرئيس الأسبق محمد حسني مبارك عن السلطة. أما يوم 28 يناير هو كان يوم الفاصل في تاريخ الثورة المصرية، ده لأن بدأ عشرات الآلاف من المتظاهرين في الاحتشاد بميدان التحرير، وسموه اليوم دوت يوم جمعة الغضب. وقتها أمرت الحكومة المصرية بقطع الاتصالات والإنترنت لمنع المتظاهرين من الحشد ودعوة الشباب إلى الاعتصام، وبدأوا فعلا اعتصامهم في ميدان التحرير. وفي نهاية اليوم حصلت اشتباكات عنيفة جدا بين قوات الأمن والمتظاهرين، وبسببها انسحبت قوات الشرطة وأمر الرئيس الأسبق بنزول قوات الجيش، وفوجئ المتظاهرين بالدبابات تسير في شوارع القاهرة. أما في نفس اليوم أيضا تعرض مقر الحزب الوطني الحاكم للسلب والنهب والاشتعال النيران فيه. أما بقى المصيبة الكبرى وكانت هروب أعداد كبيرة من السجناء والمعتقلين في السجون، واضطرت الحكومة على إصرارها الإعلان حظر التجول في مساء اليوم ذات نفسه. وفي نفس اليوم ألقى مبارك خطابه الأول بشأن الأزمة وقرر إقالة حكومة أحمد نصير. وفي اليوم اللي بعده يوم 29 يناير قرر مبارك تعيين اللواء عمر سليمان نائبا له وتكليف الفريق أحمد شفيق بتشكيل وزارة جديدة. استمرت المظاهرات ولم تفلح تغييرات مبارك في احتواء غضب المحتج، وفي الأول من فبراير احتج عشرات
الآلاف في الميدان التحرير وطالبين الرئيس الأسبق مبارك بالتنحي. وقتها خرج الرئيس الأسبق ليلقي خطابه الثاني ويعلن فيه عن إجراء تعديلات دستورية، مؤكدا عدم نيته الترشح لولاية رئاسية سادسة بعد انتهاء ولايته في سبتمبر. وفي 2 فبراير حدثت موقعة الجمل واللي أثارت غضب الملايين من المصريين ضد النظام. ده كان بسبب وقوع ضحايا كتير، فاحتشدوا بشكل كثيف في الميادين واستمرت التظاهرات تزيد يوم من بعد يوم. وفي 10 فبراير انعقد المجلس العسكري كان بدون مبارك، وبدأ الأمر إن البلاد تنتظر حدثا مهما. وفي مساء ذلك اليوم أعلن مبارك في خطابه الأخير نقل سلطاته إلى نائبه عمر سليمان. أما في 11 فبراير انطلقت التظاهرات إلى قصر الجمهورية لمطالبة مبارك بالرحيل الفوري. وفي تمام الساعة 6 من مساء اليوم خرج السيد اللواء عمر سليمان نائب الرئيس ليعلن في بيان قصير تنحي مبارك. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المواطنون، في هذه الظروف العصيبة التي تمر بها البلاد، قرر الرئيس محمد حسني مبارك تخليه عن منصب رئيس الجمهورية، وكلف المجلس الأعلى للقوات المسلحة لإدارة شؤون البلاد، والله الموفق والمستعان. وتكليف المجلس العسكري بإدارة شؤون البلاد. أما في 13 فبراير أصدر المجلس العسكري برئاسة المشير حسين طنطاوي القائد الأعلى للقوات المسلحة يصدر بيانا دستوريا قرر فيه تعطيل العمل بالدستور 71 وتأكيد المجلس العسكري على أنه يتولى إدارة شؤون البلاد بصفة مؤقتة لمدة 6 أشهر أو حتى انتهاء انتخابات مجلس الشعب والشورى ورئاسة الجمهورية. كما قرر حل مجلس الشعب والشورى وتشكيل لجنة تعديل بعض مواد الدستور وتحديد موعد الاستفتاء عليها من الشعب. وفي 19 مارس وافق المصريين على التعديلات الدستورية اللي كانت خارطة الطريق للبلاد. وفي المرحلة التالية مهدت الطريق لإجراء انتخابات برلمانية بحلول سبتمبر وإجراء انتخابات رئاسية بعد ذلك. وفي 13 إبريل من عام 2011 قررت النيابة العامة المصرية إحالة مبارك للتحقيق في عدة جرائم، وصدر أمر قضائي بحبس 15 يوم على ذمة التحقيقات. لم أتحدث اليوم لكي أستعرض عطائي لبلادي، فسيظل عطاء مصر هو الأكبر، ويظل لها الفضل علينا جميعا، فهي الوطن والأهل والملاذ وأرض المحيا والممات. إنني إذ أدافع عن نفسي اليوم في مواجهة الإساءة والتشهير والإتهام لا أدعي لنفسي الكمال، فالكمال لله وحده، وأنا كغيري من البشر أصيب وأخطئ وأخطئ. لقد تحملت المسؤولية بإخلاص. بعدها قرر المجلس العسكري إجراء انتخابات برلمانية ورئاسية، وبعد الانتخابات البرلمانية في 2012 فاز بها حزب الحرية والعدالة الإخواني. فرصة إن المجلس العسكري بكرة يسير. اسأل كده. لا طبعا. لو ده ممكن، لكن مش هيحصل، لأن مش هنسيب مصر إلا بعد ما ننفذ اللي احنا قلناه طبعا والتزمنا بيه. وصل بر الأمان. واخد بالك؟ واحنا ليس للمجلس العسكري هي مصلحة في ان هو يستنى فترات طويلة، بس الشعب ارجو ان هو يساعدنا عشان ننفذ ما وعدنا به لهذا الشعب. وجاء بعد الانتخابات الرئاسية التي فاز بها محمد مرسي العياط في 2012، وبعد تولي مرسي الحكم اندلعت مواجهات قانونية بينه وبين المحكمة الدستورية، ده لان مرسي رفض اداء اليمين امام المحكمة بحجة غياب البرلمان، لكنه رضخ في النهاية وادى اليمين امامها. كما قرر عودة البرلمان المنحل بمخالفة لحكم المحكمة، لكنه في الاخر استجاب في النهاية وقرر عدم عودة البرلمان.
بلد ايه؟ زعلان من من الموضوع، كان هيموت على رئيس الوزراء، هيموت. يعني حضرتك فاكر اتصل بينا مرتين في نفس اليوم، يا عم مش احنا موافقين، قال خلاص بيقول لهم اذا كنتم مش موافقين قولوا ان ليس لدينا مانع. يعني رئيس الوزراء مهم للدرجه دي؟ حاجه غريبه. إلا إن محمد مرسي فاجأ الجميع في يوم 12 أغسطس من عام 2012 وقرر إلغاء الإعلان الدستوري المكمل وإقالة المشير حسين طنطاوي قائد الجيش والفريق سامي عنان رئيس الأركان وتعيين مكانهم الفريق عبد الفتاح السيسي وزير للدفاع. وصلنا هنا لنهاية الجزء الأول، إلى اللقاء في الجزء الثاني إن شاء الله. اثبت مكانك! اثبت مكانك! حرس سلاح! حرس سلاح! حرس سلاح!